السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا la séquence numéro 6 concernant le compte de produit et de charge. Le compte de produit et de charge هو واحد document comptable اللي كيسجل ليا les comptes de la classe 6 و 7. حنا في الاول شفنا لو بيلون كيعطينا لي كلاس من 1 حتى ل 5 وكيعطينا كنديروا لا ديفيرونس انتر لو باسيف اي لاكتيف كتخرج لينا واحد الريزولطا ديال ليكزارسيس. مي ما كنعرفوش في لو بيلون ما كنعرفوش ديك الريزولطا شنو هو المصدر ديالها بالضبط. دونك هذا هو الدور ديال لو كونت دو برودوي اي دو شارج كيعطيني منين جات هذيك لو ريزولطا ديال ليكزارسيس. دونك كاينين 3 كلاس في هذا لو كونت دو برودوي دو شارج. كاين كلاس خاصه بلي شارج هما دوك لي ديبونس اي حاجه لونتربريز كتخسر فيها الفلوس. دونك كنجمعوا لي كونت في لا كلاس 6. دونك بالنسبه لي كونت اللي كتدخل فيهم لونتربريز الفلوس كنجمعوهم في لا كلاس 7. وبالنسبه للريزولطا يعني لا ديفيرونس انتر لي برودوي اي لي شارج كي سون رياليزي بور اون بيريود دوني، مثلا خلال واحد الشهر ولا واحد العام. كنشوف لي شارج اللي عندي، كنشوف لي برودوي حتى هما، وكنشوف كيفاش جاتني هذوك لي ريزولطا ديال ليكزارسيس. دونك هذا هو لا سيكونس نيميرو 6. غادي نديتايو هاد لو كونت دو برودوي اي دو شارج. دونك كوم ديفينيسيون لو سي بي سي كونت دو برودوي اي دو شارج هذه غير ابريفياسيون est un état de synthèse comme le bilan qui décrit en termes de produits et de charges les composants du résultat final. Donc قال لي بان هذا هو واحد ليطا دو سينتيز يعني كيعطيني الوضعيه ديال لو ريزولطا فينال. شنو هما لي كومبوزون ديالها يعني منين جاتني هذوك لي ريزولطا فينال، كال سون لي برودوي اللي درنا، وشنو هما لي شارج، شنو هما الخسائر اللي درنا، وشنو هما الارباح اللي درنا. دونك كنعرف لو ريزولطا فينال، سواء درت واحد الربح كنعرفو منين جاني، ولا سواء درت واحد الخساره كنعرفها منين جاتني. دونك هاد لو كونت دو برودوي شارج هو غير ان دوكيمون كونطابل بحالو بحال لو بيلون، بحالو بحال لو كونت كله والدور ديالو. دونك لو بيلون قلت كيعطيني كاع داكشي اللي كتملك لونتربريز، ولكن ما كيمكننيش انني نتبع لو موفمون كونطابل. دونك جا الدور ديال لو كونت اللي هو كيسجل ليا هذاك لي موفمون كونطابل، يعني كاع دوك لي زوبيراسيون كيتبعوهم ليا. والدور ديال لو سي بي سي هو يعطيني لي كومبوزون دو ريزولطا فينال. دونك منين جاتني الريزولطا. دونك لو سي بي سي constitue en quelque sorte le fil de l'activité de l'entreprise pendant une période donnée. Donc, هو كيشكل لي لو فيلم داكتيفيتي، يعني كيفاش لو باساج ديال لاكتيفيتي كيصور لي لاكتيفيتي ديال لونتربريز في واحد لا بيريود دوني. يعني هذيك لا بيريود انا اللي كنحددها، سواء بغيت نحسب في شهر ولا مثلا في 3 شهور ولا في 6 ولا في عام. دونك هذيك لا بيريود اللي اختاريت انا لو سي بي سي كيجمع ليا لو فيلم، يعني كيصور ليا لاكتيفيتي اللي درنا في هذيك الفتره المعينه. L'exercice comptable, c'est le second état de synthèse prévu par le CGNC. Donc, هنا كيقول لي أن هذا لو كود جينيرال دو نورماليزاسيون كونتابل، يعني هذا هو القانون اللي كيأطر لي لا كونتابيليتي ديال لونتربريز. دونك فراه كيسجل لي لو سي بي سي كوم لو second état de synthèse، يعني كاين لو بيلون كيجي من وراه لو سي بي سي. قلنا لو بيلون انه كيجمع ليا من لا كلاس 1 حتى لا كلاس 5، ولو سي بي سي كيجمع ليا كلاس 6 والكلاس 7 بالنسبه لا كلاس 8 اللي هي لو ريزولطا. دونك لي كومبوزون ديال لو ريزولطا. دونك هنا غادي نديطايو اكثر نعرفوا شنو هما كيسكون فو دير باغ دي برودوي، كيسكون فو دير باغ دي شارج ولا كلاسيفيكاسيون ديالها، حيت كاين دي تيب، كاين لي برودوي فيهم بزاف ديال لي تيب، وكاين لي شارج هما فيهم بزاف ديال لي تيب. Donc, les comptes de produits sont en type de 3. Donc, les produits فيهم 3 ديال الأنواع. Les produits d'exploitation, la vente de marchandises, vente de biens et services, l'immobilisation produite par l'entreprise pour elle-même, subvention d'exploitation reçue, autres produits d'exploitation. Donc, هنا شنو كنعنيو produits d'exploitation؟ يعني كاع دوك لي برودوي ولا كاع دوك الأرباح ولا دوك المنتوجات اللي عندهم علاقه بالاكسبلوطاسيون ديال لونتربريز. الاكسبلوطاسيون هي لاكتيفيتي نورمال ديال لونتربريز، يعني انا كنبيع ونشري اي حاجه عندها علاقه بالاكسبلوطاسيون. مثلا قالوا لنا لا فونت دو مارشانديز، يعني البيع ديال السلع
vente de biens et de services. Donc la différence ما بين vente de marchandises ou vente de biens يعني هنا كتكون عندي غير لا مارشانديز ما كيكونش عندي واحد السيكل دو برودكسيون ما كتكونش لا برودكسيون دو بيان. دونك فونت دو بيان اي سيرفيس يعني هنا تتكون عندي واحد لا برودكسيون. لي موبيليزاسيون برودويت بار لونتربريز بور تيل ميم هما مثلا عندي بحال الشركه مثلا ديال مرسيدس يعني ديال الطوموبيلات. دونك هي كتبيع لا مارشانديز وبالنسبه كتستعمل وسائل النقل. دونك هي في عوض مثلا انها تمشي تشري واحد الطوموبيل هي راه شركه كتسوق طوموبيلات. دونك الا دخلات واحد لي موبيليزاسيون اللي هو مثلا ماتيريال دو ترونسبور برودويت بار لونتربريز دونك ماشي شريتها لونتربريز صوباتها لراسها بوغ تيل ميم يعني غتستافد منها هي كنزيدوهم في دوك لي برودوي ديكسبلوطاسيون ديال هذيك لا بيريود دوني. قلنا مثلا نختاروا واحد ليكزيرسيس كونطابل اللي قلنا غالبا كيكون من 1 بدايه السنه حتى 31 شهر 12 ديال لا فان د ليكزيرسيس. دونك كنجمع كاع هذوك لي زوبيراسيون سون افيكتوي في هذيك لا بيريود كاع لي فونت دو مارشانديز كاع لي فونت دو بيان سيرفيس كنشوف واش عندنا واحد دي زيموبيليزاسيون برودوي المام لي سوبفونسيون ديكسبلوطاسيون روسي. هادو لي سوبفونسيون هما دوك المساعدات ولا داك الدعم اللي كتاخذ لونتربريز. بحال مثلا كاين دونك داك صندوق الدعم اللي عندنا مثلا ديال السكر ولا دونك الدوله كتدعم دوك الشركات الكبرى باش انها تنقص مثلا من الثمن ديال داك لو برودوي اللي غتبيعو. دونك وهذا الشيء هاد لي برودوي كيتعلقوا بدوك المنتوجات اللي اساسيه بحال مثلا الغاز بحال مثلا دوك السكر ولا مثلا داك الدقيق وداك الشيء. دونك الدوله كتعطي لونتربريز دي سوبفونسيون ديكسبلوطاسيون دونك كتاخذ الدعم. دونك علاش سميناه ديكسبلوطاسيون حيت عندو علاقه بداك الشيء اللي كدير لونتربريز بلاكتيفيتي نورمال ديالها اي اوتر برودوي ديكسبلوطاسيون. دونك عندنا منتوجات اخرين ولا عندنا ارباح اخرين ولا سورس دو برودوي ديكسبلوطاسيون غادي نشوفهم من بعد. بالنسبه لي برودوي فينونسي دونك لونتربريز قلنا عندها واحد لاكتيفيتي نورمال ديالها اللي هي كتبيع وتشري عادي. وكاين لي برودوي فينونسي كتقدر دير ارباح اللي عندهم علاقه دونك بشي حاجه ديال الفلوس. مثلا قلنا ان لونتربريز كتشري واحد الاسهم. دونك هذوك الاسهم راه ما عندهمش علاقه بالاكتيفيتي نورمال ديال لونتربريز. انا مثلا كندير واحد دونك ناخذ كمثال لونتربريز كوزيمار يعني ديال السكر هي لاكتيفيتي نورمال ديالها دونك هي كتبيع السكر ياك. دونك تقدر انها في نفس الوقت تشري اسهم في شركات اخرين. ملي كتشري اسهم في شركات اخرين دونك كتربح من وراهم فلوس ولا انها تقدر دير تحط فلوس في البنكه سو فورم دو كونت بلوكي كتبلوكي فلوس في البنكه وديك البنكه كتعطيها دي زانتيغي. دونك هذوك الارباح هذوك لي برودوي ما كنسميوهمش دي برودوي ديكسبلوطاسيون حيت ما عندهمش علاقه بالاكتيفيتي نورمال ديال لونتربريز مي كنسميوهم دي برودوي فينونسي. دونك البرودوي ديال لي تيتر هما قلنا داك الشيء اللي دونك الاسهم اللي الحصص اللي كتمتلك في شركات اخرين ولا في مؤسسات اخرين. لي كان دو شونج الكان دو شونج هو مثلا انني اليوم شريت واحد لو برودوي. الكان دو شونج ديما كنهضروا على دوفيز يعني بعمله اخرى. مثلا لو برودوي ديالي اليوم بعتو مثلا ب 10 مثلا ب 10 دراهم. الاورو اليوم كيساوي 10 دراهم ياك. غادي تصدر واحد السلعه غادي تصدرها على برا دونك وكنعطيو ديك السلعه اكريدي. دونك كنحسبوا المونطون ديال اليوم اللي هو اورو مثلا كيساوي 10 دراهم. كنحسب ديك السلعه شحال جاتني اليوم. نهار كتبغي ديك لونتربريز تخلصني مثلا في لا دات ديشيونس حيت قلنا عطاتها السلعه اكريدي ملي كتبغي تخلص كنصيب داك الاورو طلع ولا 12 درهم. دونك لونتربريز كتولي رابحه 2 دراهم باغ اورو يعني النهار الاول كان غير ب 10 دراهم من بعد ولا ب 12 درهم. هذاك هو ديك لا ديفيرونس هو كان تو شونج يعني الربح في ديك التبادل التجاري ديال العملات. دونك لي زيسكونت اوبتوني دونك لي سكونت راه هو هذاك لونتربريز مثلا ملي كتبغي كتخلص فورنيسور ديالها كيقول ليها الا خلصتيني قبل الوقت راه غادي نعطيك واحد لي سكونت واحد الحسن. دونك
كدير واحد الحسم كندخلوا ما بين لي برودوي فينونسي. لي زانتيغي روسي هما قلنا دوك لي كونت بلوكي اي زوطر برودوي فينونسي. دونك كاين واحد troisième تيب اللي هو برودوي نون كورون. برودوي نون كورون يعني شي حاجه جات دخلت لونتربريز ولكن غير نون كورون، يعني ماشي اعتياديه، دونك ما عندها حتى علاقه بالاكتيفيتي نورمال ديال لونتربريز وما عندها حتى علاقه بلي برودوي فينونسي. دونك نون كورون يعني تقدر توقع مره في العام ولا مره في العامين، دونك ماشي حاجه ما كاش متوقعه. نون كورون يعني ماشي اعتياديه بور لونتربريز. دونك لي برودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون، هاد برودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون هما دوك الفلوس اللي من خلالهم كتبيع لي زيموبيليزاسيون ديالك. وقلنا ان لونتربريز كتشري ولا هذوك لي زيموبيليزاسيون ديالها راه غير باش تخليهم بوغ توجور في لونتربريز، كتكلاسيهم في لا كلاس 2. مي كيجي واحد الوقت مثلا بغات تبدل الماتريال دو ترونسبور ديالها ولا بغات تبدل لي ماشين ديالها، دونك كتمشي كتبيعهم. اذا هاد لوبيراسيون راه ماشي كورونت بور لونتربريز، دونك هي ماشي ديما كتبيع لي زيموبيليزاسيون ديالها، مي نون كورون يعني جات واحد الوقت انها خاصها تبدل لي ماشين ديالها، دونك كنسجلوهم هنايا لي برودوي دو سيستيم دو موبيليزاسيون. لي دون روسي دونك دوك المساعدات ودوك التبرعات، مثلا الدوله كتشوف الشركه في وضعيه ديال مثلا تتكون اون كريز ديال واحد الازمه كتعطيها لي دون اي زوطر برودوي نون كورون. دونك هنا شفنا الكلاسيفيكاسيون دي برودوي. دابا غادي ندوزو لا كلاسيفيكاسيون دي شارج. دونك لي شارج donc les composantes ou les trois catégories de charges sont donc les charges d'exploitation. La même chose, l'activité normale de l'entreprise, qui me fait le bien ou fait donc les produits, il y a des charges, il y a des dépenses. Donc l'entreprise كتخسر على l'activité ديالها. donc باش غادي ندير واحد باش غادي نصاوب المنتوج خاصني نشري مثلا لونتربريز، خاصني ندير ننشا مثلا لي زاتوليير، خاصني نخلص لي سالير، خاصني نخلص لي فاكتور مثلا ديال الماء والضوء ديال التليفون ديال دونك هذاك الشيء كامل كيدخل في لي شارج ديكسبلوطاسيون. دونك هو لو برينسيپ راه بسيط. دونك انا بغيت ندير كرياسيون ديال واحد المنتوج، دونك بغيت الربح راه خاصني ندير دي ديبونس، وهذوك لي ديبونس راه كاين كلاسيفيكاسيون ديالهم. فوالا لاشا ريفوندي دو مارشانديز يعني كتشري هذوك لي مارشانديز. لاشا كونسومي دو ماتيير دو فورنيتور، دونك هذاك الشيء الاخر قلنا كاينين داكشي ديال لو بيرو مثلا الماتيريال ديال لو بيرو، كاين سميتو كاين هذوك لي فاكتور قلنا ديال الموطو، كاين لوكاسيون داك الكراء لي شارج لوكاتيف، لي بريم داسيغونس دونك ديك لاسيغونس اللي كتخلص كدير التامين على العمال، تقدر دير التامين على دونك لي لوكو اللي عندها، دونك هذوك مثلا المحلات اللي عندها وداك الشيء. لونتروتيان اي ريباراسيون، دونك لي ماشين راه كيحتاجوا لي زونتروتيان ريباراسيون ديما كدير لهم لونتروتيان. زامبو اي تاكس، دونك في لي ديبونس راه كاينين لي زامبو اي تاكس كنخلصوا مره التمبر مره لي دغوا دونجسترومون، كاينين بزاف لي زامبو ضرائب. لي شارج دو بيرسونيل، دونك هذاك لي سالاريي اللي خدامين هاد الشركه راه كاين لي شارج ديالهم، كاين السالير ديالهم، كاين لا سي ان اس اس ديالهم. لي زاشا نون ستوكي، دونك الماء الغاز الالكتريسيتي، دونك حتى هما كتحتاجوا باش دير لاكتيفيتي ديالها. ترونسبور اي ديبلاسمون، لي فري بوستون، لي زوطر شارج ديكسبلوطاسيون. بالنسبه لي شارج فينونسيير عندنا لي زانتيغي دي زونبران، بير دو شونج، اسكون اكوردي اوتر شارج فينونسيير. دونك هادو حتى هما داروا لا ميم كلاسيفيكاسيون ديال لي برودوي. كيف ما عندي دي برودوي مثلا قلت انها كتملك اسهم وكتربح من وراهم، راه كاينين دي شارج فينونسيير لي زانتيغي دي زونبران. دونك لونتربريز تسلفات كتسلف من البنكه راه كتخلص عليهم فوائد، دوك الفوائد ما يمكنش ندخلهم في لي شارج ديكسبلوطاسيون، غادي حيت هما لو كاركتير ديالهم دو ناتور فينونسيير، شي حاجه اللي عندها ماليه، دونك عندها واحد الصبغ مالي. بالنسبه للبير دو شونج هو العكس ديال الكان دو شونج. مثلا اليوم شريت السلعه مثلا بواحد 50,000 اورو، الا مثلا لونتربريز دارت الاستيراد ديال واحد السلعه وشراتها مثلا الاورو اليوم كان ساوي 9 دراهم، نهار بغات تخلص الاورو ولا ساوي مثلا 12 درهم، دونك لونتربريز خاصها تزيد 3 دراهم حيت كتخلص بداك لو طو دو شونج اللي كاين في داك النهار. بير دو شونج لي زيسكونت اكوردي، لونتربريز ملي كتبغي تشجع واحد الكليان انه يخلصها قبل الوقت مثلا كتعطيه واحد ليسكونت. اوتر شارج فينونسيير، دونك لي شارج نون كورونت يعني شي حاجه
سو فورم دو ديبونس ولكن غير اعتياديه. دونك ماشي كتعطي ديما لي سوبونسيون اكوردي بار لونتربريز. كاين شي مرات لونتربريز كتعطي مساعدات ولا دعم مالي لبعض الشركات اخرين ولكن ماشي بصفه اعتياديه ولا ماشي بصفه دائمه. لي دون اكوردي دونك هذوك التبرعات وهذا لي بيناليتي انفراكسيون دونك دوك العقوبات اللي كيجيو الشركه مثلا ما احترمتش شي قانون ولا شي حاجه كندخلهم في لي بيناليتي. اوتر شارج نون كورون. دونك فوالا دابا غادي نشوفوا لا ستركتور دو سي بي سي يعني كيف ما شفنا لا ستركتور دو بينا شفنا ان لو طابلو فيه دو بارتي لي باسيف لاكتيف وشفنا لا كلاسيفيكاسيون دي كلاس. حتى لو برودوي ولا لو سي بي سي راه عنده واحد لا ستركتور اللي من خلالها كنعرف لو ريزولتا دو ليكزيرسيس. دونك في الاول كاين برودوي اي شارج هذا غير العنوان ديال لو سي بي سي. كنحط لي برودوي ديكسبلوطاسيون يعني كاع لي برودوي من خلال فون دي مارشانديز فون دي دونك سيرفيس هذيك لي زيموبيليزاسيون برودويت بار لونتربريز بور تيل. دونك كاع دوك لي زوبيراسيون ديكسبلوطاسيون كنحط المونطون ديالهم هنايا. لي شارج ديكسبلوطاسيون داك لي زاشا د مارشانديز وداك الشيء اللي دارت لونتربريز لي زاشا ستوكي دو ماتيير دو فورنيتور كنحطهم هنايا وكندير لا ديفيرونس كنعرف لو ريزولتا ديكسبلوطاسيون. دونك هادشي علاش قلت ان لو سي بي سي كيمكنني من شي حوايج اللي ما نقدرش نعرفهم في البيلون. البيلون غير غادي نشوفو غتبان لي الريزولتا فينال ما غاديش نعرف لا ريسورس ولا لا سورس ديالها يعني المصدر منين جات واش شحال ليكسبلوطاسيون ولا لي برودوي ديكسبلوطاسيون دو لونتربريز شحال لي شارج واش من ريزولتا طالعه واش لي ريزولتا ديكسبلوطاسيون ولا ريزولتا فينونسي ولا ريزولتا نون كورون. دونك كنشوف لا ستركتور ديال le résultat final ou les composants du résultat final de l'entreprise. Donc, la structure كنعرف résultat d'exploitation واحد ناقص جوج. فوالا هو الترقيم ديال واحد ناقص جوج 1 moins 2 كتعطيني résultat d'exploitation. تقدر تكون ايجابيه ولا تقدر تكون سلبيه. كنمشي دوك لي زوبيراسيون اللي قلنا عندهم صفر مالي كنشوف لي برودوي فينانسي كنحطهم هنايا لي شارج فينانسيير كنحطهم وكندير لا ديفيرونس بيناتهم باش نعرف الريزولتا فينانسي ديال لونتربريز. دونك كنحطها هنايا. كنمشي للريزولتا كورون علاش كنجمعوهم ديالنا فوالا ديال سميتو الربعه. دونك عندي 3 4 5 6 دونك 3 زائد 5 يعني ريزولتا ديكسبلوطاسيون بليس 6 اللي هو ريزولتا فينانسيير كيعطيوني لو ريزولتا كورون دو لونتربريز يعني عندهم علاقه بالاكتيفيتي نورمال ديال لونتربريز. شي حاجه كورون يعني شي حاجه كديرها ديما. قلنا ان في داكشي ديال ليكسبلوطاسيون راه ديما كتبيع وتشري يعني كتخسر وكدير الربح. وفي داكشي ديال لي برودوي ولي شارج فينانسيير حتى هما راه كاينين ديما يعني لي كان دو شونج نقدروا نتحصلوا عليهم ديما. دونك هذوك لي زانتيغي ديال لي كونت بلوكي ولا دونك هادو لا سون ديالهم بجوج. دونك ريزولتا ديكسبلوطاسيون بلس ريزولتا فينانسيير كيعطيوني ريزولتا كورون دو لونتربريز. دونك 3 زائد 6 كنحطهم هنا. لي برودوي نون كورون دونك دابا غادي ندخلوا شي حاجه اللي هي نون كورون موان لي شارج نون كورونت كيعطيوني ريزولتا نون كورون. دونك كنحطها هنا غير كندير لا ديفيرونس ديال هاد الجوج. من بعد كيعطيوني ريزولتا افون امبو. ريزولتا افون امبو يعني الريزولتا فينال قبل ما نحيدوا عليها داك الضريبه حيت داك كاين الضريبه على الارباح. لونتربريز ملي كدير الربح راه كنخلصوا عليها ضريبه الدوله اللي هو كيكون غالبا كيكون 30%. دونك عندي ريزولتا افون امبو راه هو الريزولتا كورون زائد الريزولتا نون كورون. دونك يعطيني هذاك الريزولتا فينال اللي دارت بوندون ان اكزيرسيس. عاد كنحسب لامبو سيغ الريزولتا. دونك هذيك الضريبه اللي مفروضه على الشركه عاد كندير ريزولتا افون لامبو ناقص لامبو ريزولتا كتعطيني لو ريزولتا نيت يعني الربح الصافي اللي محقق من طرف لونتربريز خلال ديك الفتره المعينه. فوالا ريزولتا نيت دامبو يعني خاليه من الضرائب يعني نقصنا من الضرائب. فوالا كنحطها هنايا كوم ريزولتا فينال. دونك هذا هو الدور ديال لو سي بي سي.
Le compte de produits et de charges constate les charges et les produits de l'exercice classés en fonction de leur destination dans l'entreprise. Donc, هذه الجملة كتبغي تقول لي أنه راه كيكلاسي لي هذوك لي شارج لي برودوي اللي متعلقين بواحد ليكزيرسيس اللي كنا واحد الفترة معينة وهما كنكلاسيهم اون فونكسيون دو لور ديستيناسيون. واش لا ديستيناسيون ديالهم يعني واش جبناهم واش مرتبطين بالاكسبلوطاسيون واش مرتبطين بالفينانسي ولا نون كورون. Les produits génèrent des ressources de financement pour l'entreprise. Donc, on a la مصدر ديال التمويل pour l'entreprise. C'est des produits حيت البيع l'entreprise كتدخل فلوس. بالنسبة les charges entraînent des emplois ou les emplois ما خسائر. Donc, les produits sont donc au crédit des comptes correspondants alors que les charges sont au débit des comptes intéressés. Donc, هنا ملي غادي نبغي نفتح ندير l'ouverture des comptes, les produits راه كنسجلهم في الكريدي و les charges راه كنسجل المونطون ديالهم كنسجلهم في débit ديال les comptes intéressés يعني كل واحد والكونت ديالو. Nous pouvons parler pour les produits de ressources internes ou d'enregistrement et pour les charges d'emploi définitive ou d'appauvrissement. Donc هنا بالنسبة les produits قال لك راه هما de ressources internes ولا d'enregistrement يعني كيدخلوا الربح pour l'entreprise. وبالنسبه لي شارج راه دابوفريزمون يعني كنقولوا بهذا المعنى ديال انهم خروج ديال دونك اي حاجه كنخرجوا فيها الفلوس. دونك لو ديفينيتيف يعني شي حاجه خساره ولا دابوفريزمون يعني التفقير يعني شي حاجه كتنقص لك من الفلوس ديالك. دونك لو سي بي سي se subdivise en 3 parties. دونك شفنا لي بارتي. بالنسبه للبروميير بارتي لي زوبيراسيون ديكسبلوطاسيون اللي قلنا كنجمعوا فيها لي برودوي و لي شارج ديكسبلوطاسيون. Cette rubrique constate les charges et les produits réalisés dans le cadre de l'objet de l'entreprise. L'objet de l'entreprise هي l'activité normale. انا كنبيع نشري مثلا في السكر ولا مثلا في الطوموبيلات ولا هذا راه كنجمع كاع لي برودوي et les charges اللي dans le cadre de l'objet de l'entreprise. Les charges d'exploitation constatent l'acquisition de biens et de services destinés à la production dans le cadre de l'objet social يعني كنشريو ديك السلعه هذا يعني في اطار l'activité de l'entreprise. Les produits d'exploitation enregistrent les opérations effectuées pendant un exercice يعني les produits اللي تحققوا خلال واحد الفتره. l'exercice قلنا هي السنه كونطابل لاني كونطابل اللي هي من 1 حتى ل 31/12. Ils comprennent les facturations de biens vendus et les encaissements ou créances des produits et services. اي حاجه كتعلق بالدخول ديالهم كندخلها ويعد ارتباط بالاكتيفيتي نورمال دو لونتربريز كندخلها في لي برودوي ديكسبلوطاسيون. بالنسبه لي زوبيراسيون فينانسيير قلنا كتجمع ما بين لي شارج لي برودوي فينانسيير. دونك كوم لي زوبيراسيون ديكسبلوطاسيون لي زوبيراسيون فينانسيير se divisent en produits financiers et charges financières. Le niveau financier reprend tout ce qui est en rapport avec la trésorerie. شي حاجه عندنا قلنا الصبغ مالي. Les charges financières enregistrent donc l'enregistrement d'intérêts, les escomptes et le coût de la trésorerie en devise. Donc قلنا دوك في داك التبادل التجاري كيكون واحد الكاع ولا بير دو شونج. Les produits financiers donc reprennent le revenu des placements, les escomptes obtenus et revenus de trésorerie en devise. Donc les opérations شنو فوق وفصلنا. OK, les opérations non courantes. Les opérations non courantes هما قلنا شي حاجه اللي ماشي اعتياديه داخل لونتربريز. مثلا لونتربريز جاتها واحد العقوبه من طرف الدوله انها مثلا ما احترماتش واحد. نعطيكم مثلا شركه فيسبوك في العام اللي فات ديال 2019 انها كانت دارت استعمال ديال البيانات ديال المستخدمين ديالها بطريقه غير قانونيه وتفرض عليها واحد العقوبه. دونك هذيك العقوبه كندخل لها كوم ان شارج نون كورونت يعني جات على صدفه. دونك نقدروا اننا نديروا مثلا نعطيو اكزامبل ديال برودوي نون كورون. دونك شي حاجه ربحات لونتربريز وماشي كورون بالنسبه ليها. مثلا شي واحد لونتربريز وواحد لوطر اونتربريز استعملات السميه ديال الشركه ولا مثلا استعملت السميه ديال الشركه ولا استعملت لا مارك ديالها كتنوض لونتربريز كتدعيها كتحكم ليها المحكمه بواحد مثلا مبلغ ديال الفلوس. دونك هذاك نقدر نسميه ان برودوي نون كورون يعني اللي ماشي كاين ديما وما عندوش ارتباط بالاكتيفيتي ديال لونتربريز.
Donc, les opérations non courantes regroupent toutes les charges et tous les produits exceptionnels. Exceptionnels, يعني خاصين. شي حاجة exceptionnelle, ماشي ordinaire, ماشي routinière, ما تعاودش ديما dans l'entreprise, et que ne figurent ni dans les opérations d'exploitation ni dans les opérations financières. Donc, أي حاجة ما عندهاش ارتباط بالفينانسي وبالاكسبلوطاسيون كندخلها non courant. Donc, je finis les charges d'exploitation, achat revendu, donc location, etc. Les charges financières, les charges non courantes, donc, les charges dans la structure du CPC. Donc, quelques remarques. On enregistre dans les comptes de charge toutes les opérations qui entraînent un décaissement, décaissement qui est encaissement de دخول, يعني كندخل فلوس, décaissement شي حاجة خسارة كتخرج l'entreprise كتخرج الفلوس. Présent ou futur, يعني حاضرا ولا مستقبلا. إلا كانت l'entreprise مثلا كتجيها واحد لا شارج كدير البريفيزيون باللي مثلا في الشهر الجاي أنه راه غادي مثلا خاصها تخلص واحد البيناليتي ولا راه كتدخلها كوم في لي شارج ديالها. Donc de l'entreprise pour acquérir des biens et des services qui seront consommés dans le cadre de la réalisation de son activité. Donc الجمله كتبغي تدخل ليا les opérations fait d'exploitation, toutes les opérations hors objet social, يعني خارج l'objet social, financière ou non courante, qui appauvrissent l'entreprise. Par contre, les produits constatent toutes les opérations qui entraînent un encaissement et حاجه كتدخل بها l'entreprise فلوس, donc كندخلوها في les produits. Présent ou futur, relative à des ventes de biens et de services acquis ou produits par l'entreprise dans le cadre de la réalisation de son activité. Donc, donc juste les opérations d'exploitation ou toutes les opérations hors objet social, يعني ما عندهاش علاقه بالاكتيفيتي سوسيال ديال l'entreprise, فكندخلها يا اما financier يا اما non courante qui procure un enrichissement de l'entreprise. Il fonctionne de la manière suivante. Donc, les charges à débiter, on les produit quand on a crédit des comptes. Donc, une fois de l'application, l'entreprise de négoce, donc Bensaline, a réalisé les opérations suivantes. Donc, vente de marchandises, يعني هنا غادي يطلبوا مني انني نصاوب CPC ديالي. Donc غادي نصاوب la structure de CPC. Donc, la vente de marchandises, فين خاصني نحطها؟ قلنا أنها c'est une opération d'exploitation. La vente de marchandises, يعني l'entreprise غادي تشد الفلوس, يعني l'encaissement, يعني راه produit ماشي une charge. بالنسبة لl'achat de marchandises, c'est une charge. Les charges personnelles, قلنا راه كتخلص لي صالير ديالها ولا سي نيسيتي داكشي, c'est une charge d'exploitation. حيت هذاك البيرسونيل راه خدام ليها في لاكتيفيتي نورمال ديالها. بالنسبة لي زامبو اي تاكس تما داخلين في لي شارج ديكسبلوطاسيون. زوطخ شارج اكسترن داخلين تما. كاين لي شارج فينانسيير, دونك هنا جمعهم لينا عطاونا لو مونطون ديالهم. ستوك دو مارشانديز او ديبي دو ليكزيرسيس, ستوك دو مارشانديز على فان دو ليكزيرسيس. دونك هنا كندير واحد لا ديفيرونس باش نخرج ديك لاشا ريفوندي دو مارشانديز. دونك من بعد منا غادي نشوفوا لا كلاسيفيكاسيون ديال البلان كونطابل, كيفاش كنخدموا بلان كونطابل. غادي نعرف كل كونت والسميه ديالو. دونك كاين l'achat de marchandises وكاين achat revendu de marchandises. دونك خاصني ندير لا ديفيرونس انتر الستوك كونستيتيو في لا فان وما بين الديبي دو ليكزيرسيس. بالنسبه لي برودوي اكسبسيونيل, يعني نون كورون سيسيون ديال ماتيريال, بعت واحد الماتيريال. اي لي شارج اكسبسيونيل, يعني تا هما لي نون كورون. فوالا هو لو سي بي سي. عندنا برودوي ديكسبلوطاسيون, لا فونت دو مارشانديز, كنحط المونطون قلنا هنا. لي شارج ديكسبلوطاسيون كاع داكشي, دونك كنحط المونطون تاعهم ديالهم هنا. كيعطيني لو توتال, كنحسب الريزولتا ديكسبلوطاسيون لي برودوي مع لي شارج. عطاتني هاد 1730. كندوز نشوف résultat financier اللي هي la différence entre les produits financiers et les charges financières. Donc le résultat خرجت لي négatif ناقص 90. résultat courant قلنا هو
l'exploitation, résultat d'exploitation plus résultat financier غادي تعطيني 1730 نقص منها 90 غادي تخرج لي 1640. غادي نمشي نشوف الريزولتا نون كورون اللي هي لا ديفيرونس انتر لي برودوي نون كورون اي لي شارج نون كورونت. دونك عطاتني واحد الريزولتا نون كورون اللي هو 360 غادي نزيد على 1730 غتعطيني 2000 باش نخرج لي ريزولتا افون امبو. دونك لامبو سيغ لي ريزولتا بالنسبه لهاد ليكزارسيس ما عطينيش داك لوطو ديال لامبو اللي غادي نطبقو هنا 2000 2000. دونك ريزولتا نيت دامبو راه هو 2000 اللي حقات لونتربريز. دونك في هذا ليكزارسيس بالنسبه لنا لاشا روفوندي دو مارشانديز سي لاشا دو لا بيريود، يعني هذيك لاشا اللي حقو في الاول بلس ستوك او ديبي دو لا بيريود ناقص ستوك فان بيريود. دونك باش غادي نخرجوا هاد اشا روفوندي دو مارشانديز 5700. دونك راه قالوا لنا في الاول لاشا دو لا بيريود 6200. دونك وغادي نقص منها زائد الستوك اللي كان في الديبي ديال ليكزارسيس زيرو ناقص 500 غتعطيني 5700 هو اللي غادي نحط في لي زاشا دو مارشانديز. ها هي 5700.